السلام عليكم، مساء الخير الاخوان والاخوات. اي واحد غادي يشوف هذا الفيديو هذا، بغيت نشكركم جزيل الشكر انكم وقفتوا معايا من الاول حتى لدابا. متتبعين الاوفياء اللي تعرفوا يوسف ايت الحداد واللي ما تعرفوش واللي تيتفرج فيه واللي غير تيدوز ال reel ديالو ولا الفيديو ديالو. انا كصانع محتوى ديال تربيه الطيور تنشكركم جزيل الشكر على التفاعل ديالكم مع les vidéos ديالي، واخا هما قلال ولكن انا تنبغي غير توصل المعلومة وما عنديش انا المشكل في les vues. من بعد الاخوان قال لي واحد الدري راه خصك تخدم على القناة وهنا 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 راه فيها الفلوس راه فيها هنا، وانا ما مساليش. المهم الاخوان وليت تنبارطاجي شوية بشوية شوية بشوية شوية بشوية. المهم كملت الشرط الاول، كملت الشرط الثاني شريته، واخا قادر انني نعول عليكم ولكن ما كانش عندي الوقت انني نخدم على اليوتيوب. ومن بعد انني وفرت الفلوس شريت الشرط الثاني اللي هو 4000 ساعة والحمد لله. من بعد ما حققت الشروط في هذه القناة المراجعة تقبلت القناة، بقيت عاوتاني تنشر شي فيديوهات وبقيت مستمر على les فيديوهات يعني روناها كاملين في اليوتيوب في الصفحة ديالي او في القناة ديالي ديال اليوتيوب. من بعد الاخوان تتبان لي ان النتيجة قليله، يعني داكشي اللي تيدخل قليل. من بعد الاخوان وصلت الحاجة اللي كنت تنتسناها، ماشي انا حتى نتوما كنتو تتسناوها معايا، ولا هذوك اللي تيشجعوني وتيقولوا لي فين غبرتي وبغينا المحتوى ديالك ولا. ها هي الاخوان اجمل حاجة وصلتني اليوم من بعد شهر، هو ال PIN code ديال يوتيوب. الا ما كانش عندك هذا ما غاديش تخلص من يوتيوب بتاتا. شكرا لكم بزاف وشكرا بزاف، كلمة الشكر قليلة في حقكم. واي حاجة احتاجيتوني يعني معكم الاخوان، اللي بغاني نعطي شي معلومة مرحبا، اللي عندي راه ما غاديش نبخل عليكم الاخوان، والله انا لا بخلت عليكم باي حاجة صغيرة كانت او كبيرة. ما عليك غير تواصل معايا وغادي نشرح لك بلي بالضبط.